نحن أعلم ما يستمعون به إذ يستمع إليك ويسمع الجبال يقول الظالم فإن رجلا مسحورا وإذ قلنا للملائكة ما يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عبدا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات الرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من الرحمن والذين قولا يعلم ما ما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه الحمى وقد خاب حمل ظلما من يعمل من الصالحات فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلنا قرآنا عربيا وصرفنا فيه من البين لم يتخذون فيه وحيدا ذكرى فتعالى الله الملك الحق ولا تعالى القرآن من قبل أن يقضى عليك وحيه وقل ربي زدني علما ولقد عجبنا آدم قبل فنسي ولم نزل علما إذ قلنا للملائكة فاسجدوا إلا بالسابع وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولذلك فيخرن من نشقى إنك لا تجوع فيه ولا تعلم أنك لا تموت فيه ولا تضحى فبس إليه الشيطان وقال يا آدم هل أدلك على أشهد خذ منك إلا بلا فأكلا منها فظلوا سوءات مرتفقة يكسبن عليهم ورقوا الجنة وعصى آدم ربه ثم اجتبى ربه تاب عليه هدى قال اهبطا من آدم ينبغي من بعد وإما يتجنب مني هدى فمن اتبع هدى فليس ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك كذلك آية من سيهم كذلك الجنود سبق ذلك نزي من أسرف لم يبادئ في هذا ربك العذاب الآخر أشد وبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من قرون نبي ساكنين إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وجل مسمى فاصبر على ما يقول وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس قبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النار لعلهم لو ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا اللي بتنام به ورزق ربي يصير ومقام أمر أهلك بالسلام على لا نسب رزقنا نحن والعاقبة بالتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من أولم تأتي بهم وبينوا ما في سنبولا ولو أن أهلكنا بها من قبل قالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسلا حتى بآياتك من قبل أن نذل مخزى قل كل مؤمن بسنة فلبس فاستعلمنا وأصحاب الصراط السوي ومن اهتدى اقترب للناس حسابهم وفي غفلة معرضون هذه من ذكر من ربهم محسن لست معهم يغلبون لا إذن وكلهم وسرون نجرب ولن ظلموا هل هذا إلا بشر مثل أحبطات وسرون نمد بسرون قال ربي يعلم كل في السماء والأرض والسماء العليم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بهذا المكبا أرسل معهم ما نقول من قبل أهلكناهم يؤمنون وأرسلنا قبلك إلى رجال نوحيهم فاسألوا أهل ذكر كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكل طعاما ولا خالدين ثم صدقنا المدح عندهم نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا عليهم دعوة فيه ذكر فلا يعقلون وكم قسمنا من قرية كانوا ظالمين ونشأنا بعضهم آخرين فلما حسوا بأسنا إذا هم منا يركضون لا تركضوا ورجعوا إلى ما أوتوا في مساكن ونرث من قول إنا كنا ظالمين فما زالت الكتاب حتى جاءوا حسيدا خامدين وأغرقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ الله ولا نتخذ من لدنا كنا فاعلين بل نأخذ بالحق والباطل فيدمغ فإذا ضاق ولكم بما تكسبون ولمن في السماوات ومن قبل لا يسمعون عباد لا يستكبرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون اتخذوا آلية من شر لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان رب العرش عما يصفون ولا عما يكفرون ويسرون واتخذوا من دونها يقول لها تفرح وهذا يذكر من قبلي بل أكثرهم لعنتهم ومرضوا ما أرسلنا من قبلك برسلنا نوحي إليه أنه لا إله إلا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن سبحانه والعباد المكرمون لا يسبقون بالقول وهم يعملون يعلم ما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن يكون خشيا يشفقون من يقول منهم إني لا من دون ذلك نزيدنهم كذلك نجزي الظالمين أولم يكفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا من الأسفل نبيذا وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون ورمى من نجم يحمل من يخلق مخلوق من يخلق من لا يخلق فذكر من توجه مثل أولم يكفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء أفلا يؤمنون وجعلنا فيها واسعا وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عنها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل مثل يسمع ما جعلنا لبشر من قبلك الخلق أفإن مت فهم خلق كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة
وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا يتخذون الله سبحانه هذا الذي كفر الذي هم دفاع عنهم كافرون خلق الإنسان من عجل سيرك ما تفلت السماء وكل من تعلم من الصادقين لو يعلم الذين لا يكفر موجهم نراهم ولا من ينصرون بل تأتيهم بغتة مدبر ولا يسمعون ولا من ينصرون ولقد استهزئ برسل قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل من يخلقكم بالليل والنهار الرحمن بل هم عن ذكر بمرض حول من حمل من أحد ثم من ناس نسامر من ولا من ناس بل مكان هؤلاء وآباءهم حتى طار عليهم العمر أفلا يرون الناس العذر ننقص من أطرافها أبهم الغالب نقول إنما أنذركم البحر يسمع السم الدعاء إذا أنذرون ولئن مسكنا من عذاب البلاد ومن يعلمنا إنا كنا ظالمين ونزع الموازين القسط اليوم القيامة بلاد المسلمين شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا به وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الحكم ضياء وذكر المتقين هل يخشى ربهم بالغيب ما يسمع الشكر فهذا ذكر مرة أنزلناه أفأنتم له منكرون